Salut à tous. Alors dans cette partie, on va jeter un coup d'œil sur l'interface ou bien l'espace de travail d'Excel. بالنسبة لهذا الجزء غادي نتعرفوا على الواجهة ديال إكسل واش المكونات ديالو كيفاش يمكننا نستخدموه. دونك كون فويي ici عندي هاد الفيشي هاد إكسل سميتو فاش كنشالو كنلقاو سميتو كلاسور 1. كلاسور بالعربية هو مرتب. علاش مرتب؟ بحال علوم الطبيعة. في العلوم الطبيعية اش كتستخدموا المرتب او الكلاسور باش كترتبوا فيه الاوراق ديالكم. نفس الشيء même chose ici. On appelle ça un classeur parce qu'il contient plusieurs feuilles. Donc ici عندي مكتوب هنايا feuille 1. Je peux ajouter une autre feuille, feuille 2, feuille 3. Donc à chaque fois نكليكي هنايا في كل مرة كنضغط على هذا الرمز كتخرج لي فوي جديدة. وكملاحظة ممكن نغير الاسم ديال الفوي. مثلا هذه فوي 1 كنكليك عليها دو فوا ونغير الاسم ديالها نسميها اكزامبل 1. نفس الشيء فوي 2 نكليكي دو فوا je peux écrire exemple 2. تيكبروا لافيشاج باش تبان مزيان. Alors, نرجعوا l'exemple 1 ou bien feuille 1. L'exemple 1, comme vous voyez ici, j'ai un ensemble de lettres. عندي هنا في الأعلى en haut عندي مجموعة ديال الأحرف. Et à côté, j'ai plusieurs chiffres. عندي بزاف ديال الأرقام. دابا إلا شدينا مثلا هذا الحرف دي وضغطت عليه غادي يعطيني سكون ابل اون كولون، عمود. يعطيني عمود. هذا العمود كامل الا بقينا هابطين غادي يكون سميتو دي. نفس الشيء الا ضغطت على مثلا شي رقم، مثلا رقم 4. si je clique ici sur le chiffre 4, je peux trouver ce qu'on appelle une ligne. يمكن لي نلقى ما يسمى بسطر. هذا سميتو السطر. دونك هذا قلنا سميتو عمود وهذا سطر. دابا التقاطع ديال هاد جوج ديال اون كولون و اون لين، التقاطع ديال العمود مع اون لين او l'intersection d'une colonne avec une ligne, il me donne ce qu'on appelle une cellule active. كيعطيني ما يسمى بخلية نشيطة. دونك علاش خلية نشيطة؟ لأنه je peux écrire ici. لأنها يمكن لي نكتب في قلب منها، مثلا نكتب شي حرف أو شي رقم. المعطيات ديالي يعني كل معطى يمكن لي نديرها في خانة معينة. من بعد نشرح لكم علاش خصني ندير كل معطى معين في واحد الخانة معينة. من بعد غادي نستعملوها في العملية الحسابية اللي قلنا غادي نستعملوها فيها فورمول اي فونكسيون. المهم اللي تعقلوا عليه هو أن إكسل، فيشي إكسل هو عبارة عن كلاسور فيه عدة أوراق، فيه بليزيور فوي. وإلا شدينا ورقة وحدة غادي نلقاوها مرتبة بحال هذا الشكل، فيها أرقام وحروف وأرقام. هاد الحروف والأرقام نستعملوها باش نحددوا الإحداثيات ديال كل خانة من الخانات اللي كاينة فيه في الورقة. يعني هذه الإحداثيات ديالها مثلا شنو هي الإحداثية ديالها، ou bien l'adresse ديالها ولا لا ريفيرونس. دونك يمكن نسميوها ادريس، ريفيرونس، او بالعربي احداثيات. الاحداثيات ديال هذه هي سي 5. سي 5 دائما كنبداو بالحرف عاد كنمشيو للرقم. مثلا هذه شنو تكون سميتها دي 8. دايوغ راها كتكتب هنايا في في هنا في هاد لا زون دي ريفيرونس، بيان زون دو نو. دونك سميتها هذه دي 8. هانتوما لاحظوا معايا بي 7 هي بي 7 اتسيتيرا. سي بيان. المهم هذا فيما يخص une feuille Excel parmi les feuilles qui existent dans un classeur Excel. دابا الا طلعنا للفوق عندي واحد الشريط اوريزونتال افقي بحال اللي شفنا في الوورد سابقا، متكون من عدة ابواب بليزيور زونغلي. عندي الانجلي الاولى سميتها اكوي، الثانيه انسيرسيون، ميزون باج، فورمول، دوني اتسيتيرا. المهم حنا نركزوا على هاد الخمسه الاولى. اكوي بحال اللي هضرنا اللي قلنا في الوورد.
اكوي لاش صالحه باش نديرو لا ميزون فورم d'une écriture d'un texte ou bien d'un chiffre. Maintenant, je vais écrire ici mon nom, Driss. EL علاوي. لاحظوا معايا دابا الكتاب هاد الاسم ديالي تعدى الحدود، يعني راه شوفين حنا خدامين في ولكن دخل حتى الاف. دونك باش نقادوها كنمشيو هنا للاعلى، كنكليكيو هنا في الاعلى ما بين جوج حروف، مثلا ما بين او اف، ونبقاو ضاغطين على لا سوري وكنجرو لا سوري، كنجليسيو لا سوري. ها هي كبرات، ها هي. دونك دابا الخانه بحال اللي وسعت صافي. الوغ مثلا هنا بحال اللي درنا في الوورد، هذا الدريس العلوي يمكننا نبدلو الكولور دو ليكريتور كولور. جو بو اوسي فيغ باغ اكزومبل غرا ايطاليك بحال داكشي اللي شفناه في الوورد غنلقاو هنا. مثلا كان عندي شي رقم، مثلا رقم 50 او 500، نديرو 50 عفوا 50. لاحظوا معايا 50 الارقام دائما كيمشيو لليمين، اقصى اليمين. donc les chiffres quand on écrit une donnée qui est numérique toujours par défaut il se place à droite de la cellule. donc مثلا هذه حتى يمكن لها ندير لها الميزون فورم ايتترا، نبدل لها الكولور ايتترا. اهم حاجه هي يمكن لي نرد على شكل بورسونتاج، كتشوفوا الرمز بورسونتاج ايسي 5000%. دونك كان ما كانش عليا نكتب 50، نديرو شي رقم اصغر، مثلا ندير 0.5. هاي عطاتني 50% لانني ديجا ضغطت في هذا الرمز ديال بورسونتاج. المهم هنا بزاف الحوايج من بعد نشوفوهم في لي زيكزيرسيس او بيان لي تي بي. نمروا الانسيرسيون هو واحد لونغلي، واحد الباب اللي يمكننا ناجوتيو من خلالها ان طابلو. on peut ajouter des images des graphiques etc. مثلا ان طابلو، اول حاجه غادي نسيليكسيوني لي دوني ديالي اللي كتبت et je peux dessiner un tableau comme ça. ok, ça c'est un tableau اللي هو déjà créé par défaut. je peux le dessiner à la main. je peux faire comme ça, utiliser des bordures au lieu de dessiner un tableau اللي ستيل ديالو كاين par défaut. donc مثلا هذا طابلو ديالي ندير له مثلا كولور، نبدلو كولور. المهم هادشي ارتجالي، دابا كنحاول نوريكم اهم الحوايج اللي كاينه في اكسل. الجرافيك من بعد نهضر عليهم كيفاش يمكن نرسموا ان جرافيك etc. ميزون باج، هاد الميزون باج هو كتحكم ليا في الورقه ديالي كيفاش خصها تكون، مثلا لا طاي، لي مارج، مثلا الهامش. هادشي دائما كنهضر على المرحله ديال لامبريسيون كيبان هادشي. مثلا الا بغيت نشوف الاتجاه ديال الكتابه ديالي، واش مثلا حنا في الاتجاه ديال الفرنسي، الا لاحظتوا هنايا الحروف غادي من من هنا حتى في اتجاه من اليسار اليمين. ممكن ندير اتجاه العربيه. الوغ منين كليكينا على هاد لو بوطون، كونط اون كليكي سور سو بوطون، الاتجاه ديال الورقه ديالنا تبدل، يعني ولا من الاتجاه ديال العربيه من اليمين الى اليسار. يعني نتوما كتشوفوا هنايا الحروف ا بي سي دي اتسيتيرا. وبالنسبه للارقام ولاو في لوتر كوتي، هاد الارقام كيدونتيفي لي لين اللي كيرقموا لنا الاسطر، ولاو في الاتجاه المعاكس 1 2 3 اتسيتيرا. دونك نرجعوا للحاله السابقه. on continue donc مع avant dernier onglet اللي هي formule. هذا onglet formule vous permet de sélectionner les fonctions qui sont disponibles sur Excel. يعني كتمكن لكم من اختيار لي فونكسيون اللي تقدروا تستعملوا في الحساب واللي كاينين ديجا في اكسل. دونك لي فونكسيون نهضر عليهم في الفيديو المقبل هما تجوهم للحساب في اكسل. هاد لي فونكسيون elles sont regroupées dans des catégories. par exemple عندنا هنايا catégorie financier، عندنا catégorie logique، عندنا texte، عندنا date et heure، recherche et référence،
مات تريغونومتري. مثلا في المات تريغونومتري الا بغينا مثلا واحد الداله، فونكسيون هي الداله بالعربيه، الا بغينا واحد الداله سميتها كوسينوس كنقلبوا عليها هنا، هي كوس كنستخدموها في الحساب المثلثي. دونك هادشي نشوفوه في التمارين. il y a d'autres fonctions plus de fonctions عندنا بزاف هنا. فيما يخص اخر onglet ce qui concerne le dernier onglet données. Il vous offre plusieurs outils pour, par exemple, importer, gérer et analyser une masse de données. Et aussi, il vous offre des options pour trier et filtrer des listes de données. بحال اللي كتلاحظوا هنا، دونك هنايا يمكننا نامبورطيو، يمكننا نجيبوا المعطيات ديالنا من غير اكسل الا بغينا ولا من اكسل نيت ماشي اكسل واحد اخر، يمكننا نجيبوهم من هنا. اللي يهمنا بزاف هو هاد فيلتري يتريي اون ليست دو دوني، يعني كيفاش نصفيو المعطيات ديالنا. يعني نختاروا يكون عندي واحد الجدول كبير، غادي نختار فقط المعطيات اللي تهمني، او يعني نرتبوا. مثلا نعطيكم مثال هنايا في الاكزامبل دو هاد صوبت هنا واحد الجدول فيه مثلا هنا لي برينون الاسماء، وعندي لي فيل ديال هاد الناس، وعندي لي زاج ديالهم يعني الاعمار ديالهم. عندي هنا عمر عنده 30 سنة، سعيد 28، المهم ايمان 26 etc. وبغيت انا نرتبهم حسب العمر، يعني من الصغير للكبير. كيفاش غادي ندير لها؟ كنسيليكسيوني طابلو وكنمشي لتخيي هي رتب، كيخرج لي هادي كيقول لي ترتب باش باغي ترتب واش باغ برينون ولا باغ فيل ولا باغ اج، واش نرتبهم حسب السميات ديالهم الحروف ابجديه ولا الفيل ولا المدينه ولا العمر. ندير العمر وندير اوكي. لاحظوا معايا اش يوقع. ها انتم من الصغير الكبير عندي 24 26 28 29 30 etc. ها دابا مرتبين. دابا بغيت نرتب بالعكس، كان عندنا من لو بلو بوتي او بلو كون، نديرو حنا من بلو كون لو بلو بوتي. اوكي ها هو من الكبير عنده 32 سنه حتى للصغير اللي عنده 24 سنه. المهم هادشي غادي نشوفو في التمارين، ونتمنى تكونوا فهمتوا هاد الفيديو هذا. ان شاء الله موعدنا الى الفيديو المقبل.